وصفة اليوم توالم هاد البرد والشتا. مهراس فيطي بوسعادي حريور يشلفط، معروف واغلبيه الجزائريين يحبوه. تفضلوا وصفته وطريقه تحضيره. راح نبداو بالكسرة تاعو اللي تجيب سميد متوسط، وانا استعملت ماما. خديت 2 كيلات مع مغرفه كبيرة ملح، بللت بالماء وخليته في شكاره مشمخه يرتاح. وفي هذاك الوقت نروح نشوي الحار، الطوماطيش والثوم. الكمية تاعي درت بها مهراز واحد، شويتهم في طاجين تاع الفخار وحطيتهم في باطا باش يتندر. خليت 2 فليفلات دريس في كمية كبيرة تاع الماء، نحيتهم وحطيت الطوماطيش اللي شويتها، 6 مغرفه طوماطيش تاع الباطا العكري وشوية قزبر، حطيتهم على نار هادية وخليتهم يطيبوا. كي وليت العجينتي لقيتها طرات وتربى لي فيها الغريد، لقيتها غير شوية وقرصت 2 قرصات، دهنت يدي بالزيت وفتحتها متوسطه في السمك، وحتى هي ضروري طيب في الطاجين تاع الفخار مباشرة. بعد ما طيب راح نفتتها فتات صغار. ودرك نجوزو للمهراس، نحط الفليفلات هذوك الحريورين، الثوم والحار المشويين، الملح والقزبر حب، وكمش.